مرحبا. اليوم رح نحكي عن موضوع بعده شاغل بال كل الناس، واللي هو موضوع أكيد اللاجئين السوريين اللي موجودين للأسف منتشرين بكل أنحاء العالم، خاصة مع الأزمة اللي ابتدت بسوريا بسنة 2011. اليوم رح انتقل لحتى أكون مع دكتورة بالصحة العامة، وهي كمان دكتور بروفيسورة بجامعة كاليفورنيا سان دييغو، دكتور تالا الروسان. تالا، مساء الخير. مساء الخير، أهلا غيدا. تالا، بدي أحكي اليوم عن مسيرتك أنت، خاصة وأنه حضرتك تخصصتي بالصحة العامة، إنما كان موضوع اللاجئين وموضوع التعاطي بالشأن العام، خاصة بموضوع هالهيومانيتيريان كرايسيس اللي اعتبروها يمكن من أكبر الكوارث الإنسانية اليونايتد نيشنز، واللي هي موضوع اللاجئين السوريين. قديش هالموضوع يعني بعده شاغلك بالك من وقت كنت بالأردن لغاية وصولك إلى أمريكا من 9 سنين؟ صح غيدا، أنا كتير بحب موضوع الصحة العامة. أنا طبيبة، درست طب، وبعدين اكتشفت إنه مش كل شيء بيأثر بالصحة هو اللي بتشوفيه بالكلينيك أو بالمستشفى. الصحة مثل ما بيعرفوها منظمة الصحة العالمية هي mental, social, spiritual well-being. يعني كل هاي الاشياء لازم تكون موجوده لحتى الانسان يكون صحي. فالصحه الاجتماعيه كتير مهمه، واحنا عندنا بالعالم العربي وانس تركت الاردن اكشلي صارت الازمه السوريه، بلشت الازمه السوريه. وكنت بتعرفي أهلي بالأردن، كان الوضع العام بالمجتمع العربي إنه خايفين شو رح يصير. كتير صاروا اللاجئين بيجوا. إحنا كدولة يعني موضوع اللجوء عندنا كتير موضوع، يعني الدي ان اي تبع الدولة تبعنا، لأنه فلسطينيين لاجئين كتير، فيه عراقيين وبعدين سوريين. فنشأت يعني كبرت وأنا على طول هذا الموضوع بيشغل تفكيري، إنه كيف واحد فجأة يترك بلده وهيز هيريتج وكل شيء بيعرفه ويبلش من الصفر مكان جديد. صحيح. خاصة يعني لما بيكون هيدا الشيء قسرا، يعني مش إنه هو مقرر، إنه لما بيتم يعني طرده كليا من بيته بسبب القصف وبسبب التصرف التعسفي والظلم والجرائم اللي كانت عم بتصير، بقى ما انترك لهم ولا خيار إنه يبقوا ببيوتهم إلا إنه يهربوا ويصيروا لاجئين للأسف بكل الدول العربية المحيطة. exactly. واكتشفت إنه موضوع اللجوء يعني هو كارثة عالمية. أنا هلأ بسان دييغو بكاليفورنيا على البوردر مع المكسيك، وعندنا مايجرانت شيلترز كتير بيشبهوا مخيم الزعتري اللي بالأردن اللي بشتغل فيه كمان. نعم. يعني regardless من وين أنت، إذا يعني موضوع اللجوء كتير بيأثر على الصحة وعلى المجتمعات. both الهوستنج كوميونتي أو المجتمع المتقبل والمجتمع نفسه النازح. وهون كمان شغله كثير اساسيه مثل ما ذكرتي تالا، يعني وقت اللي تركتي انت الاردن بال 2011 كانت وقتها عم تبتدي الازمه السوريه اللي ابتدت كمان بنفس الوقت الحرب وكل هالامور اللي مثل ما ذكرناها. في امور يمكن تنحكى قدام امام الراي العام، بس في اشياء واحد اذا بيسمعها من بعض الاشخاص السوريين اللي عاشوا هالمرحله وتم اضطهادهم، لما واحد بيسمع السماعيات اذا فينا نقول، واحد ما بيصدق دينيه، ما في يتخيل انه ممكن يكون في هالقد شخص مجرم ويعني سفاح اذا فينا نقول، ممكن هالقد يتصرف بهالهمجيه والوحشيه مع امهات واطفال وكبار بالسن ورجال وكل هالامور. بقى قديش فعلا هذا الشيء صعب عليكي انت كسيده وكأم انه تكوني موجوده وعم بتحاولي تساعدي هالاشخاص؟ كتير صعب غيدا، كتير. وحتى يعني موضوع عالميا مش عم بياخذ الانتباه اللي لازم ياخده. يعني صارت الشعوب والدول بشكل عام متعوده على هالنيوز دائما، انه في ديزاستر، في لجوء. هلا مع الكورونا عم بتسلط الضوء على هاي الاشياء اللي احنا من قبل وي اجنورد، يعني اشياء ما اعطيناها الاهتمام اللي لازم نعطيها. حتى هون بامريكا عندنا مثلا البلاك امريكانز مثلا واللاتينوز، كل هدول الاشخاص اللي نحن كنا دائما discriminating against او بنعتبرهم second class citizens. فهذا الشيء هلا عم بتسلط الضوء عليه كثير. فعم بتلاقي حتى موضوع اللاجئين النازحين undocumented migrants هون بسان دييغو، في كثير ناس عايشين هون على المارجنز اوف سوسايتي بنقول عنها، او على يعني مش معطين اي حق من حقوق الانسان الطبيعيه. فهذا الشيء كله هلا عم بتسلط عليه الضوء. كل الناس خايفه هلا شو رح يصير اذا بكامب مثل الزعتري كامب اللي بشتغل فيه بالاردن، اذا صار في لا سمح الله الوباء تفشى، رح يكون ديدلي. يعني ما في اي نوع من الاكويبمنت والادوات والهايجين الضروري لانه الانسان يعيش حياه كريمه للاسف.
أكيد، يعني مثل ما ذكرتي هون موضوع لما واحد بيحكي مخيم بيعرف إنه بيصير فيه اكتظاظ سكاني وبيصير فيه عدم مراعاة، ما في أبدا نو يصير فيه تباعد اجتماعي أو نو كل واحد يكون عنده هالأمور اللي ممكن تحميه. كل هالأشياء اللي حكينا فيها صرنا كل أشهر بنحكي فيها، اللي هي الأمور إن كان بالنسبة للماسكات، إن كان بالنسبة للكفوف، كل هدول الأمور صعب يحصلوا عليهم وصعب حتى يمارسون بحياتهم اليومية. يعني كمان هن قديش من وقت اللي دخلت يعني كارثه اذا فينا نقول الكورونا على حياه العالم كله، قديش تاثر هيك مخيم مثلا بهذا الموضوع. كتير كتير. أنا كتير فخورة باللي عم بيصير بالأردن صراحة، لأنه أول شيء عمله وزير الصحة انتبه على هدول الناس اللي already عندهم compromised human rights. يعني عندنا الأردن ضلت تعطي free health care للاجئين والنازحين لحد 2014 من أول ما بلشت الكرايسيس. بعدين صار بطلت تقدر الأردن، إحنا يعني شعوب على قدنا الريسورسز، نفس الشيء لبنان، نفس الشيء العراق للأسف. لكن برضو أول ما بلش موضوع الكورونا فيروس على طول بلشوا براندوم تيستينج يعملوا بالكامب، ودوا هالإكويبمنت، سانيتايزرز. حتى النازحين نفسهم كانوا انجيجد بموضوع انهم يعملوا سوبس، بلشوا يعملوا صابون بالزعتري. ستات زمان قالوا لهم تعالوا لهون بتعرف تعملوا صابون؟ ايه بنعرف احنا نعمل صابون. فصاروا عم بيعملوا هذا الشيء. يعني هاي اللي عم نحكي عنه هلا. بطلوا نطلع على النازحين واللاجئين وهالناس كلها اللي عايشه بهالكوارث العالميه انها عبء على المجتمع. بالعكس، هي جزء لا يتجزأ من المجتمعات صارت المحليه. وعلى فكره الكورونا رح يزيد هذا الموضوع، الانكواليتي رح تزيد بسبب هذا الفيروس. هلا مين اللي عم ينجح كثير بموضوع الكورونا؟ هم اللي اوريدي ريتش وويلثي وتبع امازون وتبع الايفونز، هدول اللي عم يكسبوا مصاري هلا، والناس لوزينج ذير جوبز. فلازم نفكر لقدام ولبعيد كمان. يعني حتى سياساتنا ورؤسائنا وبحثنا والاديوكيترز اللي بالمجتمع لازم يعرفوا انه هذا الشيء موجود، وهذا الشيء كارثه عالميه كبيره. موضوع اللجوء السياسي او اللجوء بسبب باي سبب من الاسباب ريلي. نعم. فلازم عن جد نعطيه حقه انه هم ناس مثلنا مثلهم ومجتمعنا صاروا، وبالعكس هم يعني ريسورس لازم نتعامل معهم كانهم. صحيح صحيح. يعني مثل ما ذكرتي للاسف الشديد دائما بالاماكن اللي بيكون فيها الاكثر فقرا دائما بيصير فيها بتزيد الاعداد اكثر ضمن المرضى. وهذا الشيء كمان كان عم ينحكى كثير مؤخرا بامريكا بموضوع البلاك امريكانز، قديش الاعداد عندهم مضاعفه وثلاث اضعاف كمان عن الاشخاص الاخرين بالولايات المتحده الامريكيه، لانه بسبب هالموضوع، بسبب الفقر اللي عم بيؤدي لزياده الفيروس الخبيث بالانتشار. طب هون لما بدنا نحكي كمان عن موضوع اللاجئين السوريين، مثل ما ذكرنا يعني كانت في كثير عدة وجهات إذا فينا نقول لها الأشخاص اللي تركوا بيوتهم قسرا وتركوا من دون ولا شيء، هربوا هن وأولادهم وعائلاتهم، إن كان اتجهوا إلى الأردن، إن كان اتجهوا إلى لبنان وغيرها من الدول. أيضا لبنان اللي مثل ما كمان كلنا بنعرف إنه كمان عنده كان هالكمية الكبيرة من اللاجئين الفلسطينيين اللي هي مشكلة كبيرة من زمان أكيد والله يعينهم. وكمان صار في كمان مشكله اللاجئين السوريين بالاضافه للازمه الاقتصاديه اللي موجوده بلبنان. قديش كمان عم بتحاولوا تراعوا هيك امور بمخيمات اخرى بالدول العربيه مثل لبنان؟ صح. هلا كل شغلي فوكس على الاردن اكثر شيء، بطبيعه انه انا عايشه بين جهتين. هون كمان بعمل كثير شغل بالمايجرانت شيلترز مع المكسيكانز اللي على البوردر، اللي كمان كثير بيشبهوا اللاجئين اللي عندنا. بأكتوبر عملنا مؤتمر صغير عن موضوع اللجوء وكيف تأثيره على الصحة بالأردن، وأكشلي عزمنا ناس من لبنان وبلشت أتعرف أكثر على الموضوع بلبنان قديش شائك كمان وهيستوريكلي بيرجع لأشياء كتير يعني بتفكير الشعب اللبناني وتفكير الشعب السوري. تخيل في شيء كتير ممكن نتعلمه من بعض، فعشان هيك لازم نقعد أكثر مع بعض إحنا كشعوب، كأردنيين، كلبنانيين، كحتى ناس بأمريكا هون. يعني موضوع اللجوء لازم ينعطى بشكل عالمي اهتمام أكثر، ولازم هالناس تيجي مع بعض من different disciplines، الارتست، الجورناليست، الريليجيوس ليدرز، غيره وغيراته، الإعلاميين، الإديوكيترز، لازم كله يفكر بهذه الطريقة.
اكيد. طب انت كمان هلا كونك موجوده بامريكا عم تحاولي مثل ما ذكرتي تكوني موجوده يعني بين الاردن وبين امريكا، واكيد هذا بيتطلب منك جهد كثير كبير، لانه مثل ما قلنا كمان انت يعني عم تشتغلي كمان كل وقت بامريكا وعندك عائله الله يخليها واولاد، فهذا الشيء كمان بياخذ كثير من مجهودك ومن وقتك ايضا. قديش عم تقدري كمان تحاولي توصلي المسج من الاردن الى الولايات المتحده الامريكيه او حتى الى المنظمات العالميه مثل اليونايتد نيشنز، وتحاولي تأمني كل هالاحتياجات لهالمخيمات وكل هالأشخاص اللي فعلا بأمس الحاجة لمساعدة؟ بعتبر حالي غيدا محظوظة إني بشتغل بجامعة، لأنه الجامعة شغلي كجامعة بيعطيني هذا البلاتفورم أو الفويس، الصوت، اني اكون مره educator عم بشتغل مع اجيال جديده من طلبه الطب وغيره وغيراته، ومره ريسيرشر كمان بعرض بحثي في مؤتمرات عالميه وبالدبليو اتش او وغيره وغيراته. فهذا الشيء شوي بيعطيني هذا يعني هاي الكابابيلتي اني اوفق. فكتير من الابحاث تبعتي مثلا هي بروجكت جرانتس، منح، بعمل كومبوننت مهم فيها كتير بالاردن يتطبق مثلا، عرفتي كيف؟ عشان اقدر اوظف ناس من الاردن عشان هم يعملوا داتا كولكشن، طلبه الجامعات الاردنيه هم ياخذوا اكسبيرينس بالريسيرش. فهذا الشيء الحمد لله انه يعني بوجودي بجامعه بجو جامعي بهيئ لي هاي الفلكسبيليتي اذا فيكي تقولي. طب بس بدنا نعرف منك انت تالا كشخص بيتواجد بمخيم الزعتري مثلا، بدنا نعرف الحياة اللي بتعيشيها هنيك، يعني هالاشخاص كيف عايشين بالتحديد، كيف كانوا عايشين قبل مصيبة الكورونا حتى، وهلا خلال هالأزمة وإن شاء الله يا رب نخلص منها بأسرع وقت، بس إنه أكيد رح تضل ما في تأثير رح يغيب، رح تضل موجودة، خلص الكورونا صار ما بعد يعني الكورونا إن شاء الله لما بنتخطاها. كيف بتعيشي حياتك بداخل هالمخيمات؟ والله غيدا صعب كتير، وهذا الشيء بحاول حتى أعلمه لأولادي. شوي بيجي معي ابني عمره 6 سنين، مرات بيجي معي لأنه بدي إياه يشوف الحياة مش بس اللي عم بشوفه بأمريكا وغيره وغيراته. الإنسان أول شيء قد ما في ستوريز صعبة بالمخيم، قد ما في ستوريز حلوة على فكرة، وفي في أمل، في شيء إنه الإنسان قوي كثير. في قصص يعني بتخليني مرات ابكي واحزن كثير واقول شو عم بيصير بالعالم والدنيا خلص. وفي قصص لا، في مثلا هلا اصحاب لإلي من اللاجئين السوريين في الزعتري عملوا من الليجو روبوت بيعمل بينزل الهاند سانيتايزر معقم الايدين من الروبوت من الليجو. برافو. يعني في ستوريز اوف انوفيشن. فهذا اللي بحاول وصله كمان، انه عاده لما بتسمعي نازح او لاجئ بتتخيلي انه كثير حياته صعبه وكذا. بالعكس انا عم بتعلم من هالناس انه الانسان عنده ريزيلينس، عنده مقاومه كثير عظيمه. فكمان بحب سلط الضوء على هالشيء حتى بالريسيرش تبعي. مثلا كثير بشتغل مع كبار السن، اللاجئين كبار في السن، لانه معظم الناس عم تشتغل مع اليوث والصغار، لكن كبار السن هدول حرام هم خسروا كل شيء، خسروا ذكرياتهم ببلادهم، اولاد لهم. فكتير من مشاريعي هلا على موضوع مثلا مرض الزهايمر، كيف هالمنتل هيلث تبعتهم، الصحه النفسيه تاثرت، صاروا ينسوا كتير. لانه بيجوا عندي مثلا على الكلينيك بالزعتري بيشكوا انهم عم بينسوا كتير، عرفت؟ ولما عم بتدوري على البحث انه هل فعلا مثلا شيء sudden تروما ممكن تعمل شيء في ذاكرتك، ما في كتير هالقد بحث. فمثلا هلا موضوع كتير كبير لنا عم بدور على هذا الشيء، عم بدور كيف التروما النفسيه ممكن تاثر في الذاكره وفي الكبر. وفي لانه في جنريشنز، في ناس كامله عم بتخلق وبتموت وبتكبر بالكامس للاسف عندنا بالعالم العربي. للاسف الشديد فعلا، لانه الازمه طويله صحيح، وهذا الشيء اللي بزعلك. يعني هون كمان عم تقولي من خلال الدراسات عم تفتحي على مواضيع كثير مهمه، واللي هي موضوع انه هل عم تقولي ممكن تروما معينه او صدمه يتعرض لها حدا مسن تؤدي لحتى يصير معه مرض الالزهايمرز، يعني ممكن كمان تكون لها علاقه بهذا الشيء، تكون مرتبطه فيها؟ صح. فهذا اللي احنا هلا النظريه تبعتنا، ايه، لانه عم بيزيد كثير اعداد الاشخاص والمسنين المصابين بالالزهايمر، كثير عم بيزيد بالسنوات الاخيره. شوفي هلا غيدا مثلا احنا تعلمنا من المحاربين الامريكيين اللي بيحاربوا بالعراق وبيحاربوا ببلادنا انهم عم ينسوا كثير. تعلمنا هذا الشيء من الدراسات اللي عم نعملها هلا بامريكا، انه بيجي هالشخص من كثر ما شاف حرب وضرب عم ينسى.
فانا هلا عم بدور على اي ريسيرش حدا عم يعمل شيء مع اللاجئين. ما في. معظم الريسورسز مع اللاجئين هي ريسورسز آنية لحظية، عرفتي، انه نتعامل معهم كانهم هون ورح يروحوا بكره، لكن هذا مش صحيح. يعني عادة بياخذ الموضوع 3 سنين 5 سنين ل 15 سنة للإنسان يرجع، إذا رجع. زي بتاعت الأزمة الفلسطينية ما عم يرجعوا زي ما احنا عارفين، وبعراق كمان هي أفغانستان غيره وغيراته. فلازم نبلش نحن نطلع على الموضوع كلنا كعالميا، إنه موضوع بده ريسيرش أكثر، بدنا نفهم أكثر شو هم المشاكل اللي عم بيعانوا منها هالشعوب وهالأشخاص. نعم. هيك عم بعمل كثير ريسيرش على هالموضوع، وكثير قلال اللي عم فكروا بهالطريقه. بس ان شاء الله مع هالكورونا غدا تبلش الناس تحس قد ايه هالشعوب كلها المزويه اللي ما عم نعطيها اهميه، نبلش تو انفست ان ذم اكثر. اكيد اكيد. وهلا خاصه مؤخرا كمان كان المنتل هيلث ويك كمان، يعني واحد كمان قديش يركز على اهميه الصحه النفسيه، لانه هي بالدرجه الاولى. وحتى هي لما بيكون في مرض معين، لما بتكون هي موجوده بشكل جيد، هي 3/4 العلاج مثل ما بيقولوا. وهذا الشيء فعلا اساسي جدا. بقى بدي اقول لك يعطيكي الف عافيه على المجهود الكبير اللي عم تعمليه تالا، اكيد مش سهل ابدا اللي عم بتعيشوا فيه. والله يخلص يا رب هالازمات بقى كلها سوا، ان كان بالنسبه لهلا ازمه الكورونا بكل العالم، وان كان يا رب ايضا على كل هالاشخاص اللي جايين سوريين يقدروا يرجعوا على بلادهم بعد ما تخلص المشاكل اللي عندهم، وكل شخص لاجئ تارك بيته يرجع ان شاء الله على بيته. هيدا هو الامل الكبير اللي بضل جواتنا يا رب. امين يا رب. ثانك يو سو ماتش غيدا، كثير انبسطت حكيت معك. انا كمان تالا، اكيد يعطيكي الف عافيه، ونحن كثير سعداء اكيد بالابحاث تبعيتك، ورح نضلنا مواكبينك لحتى نشوف ان شاء الله لما بيصير في كمان اكيد ابحاث اكثر واكثر، وان شاء الله تقدروا تفيدوا فيها مجتمعكم بعد اكثر، مثل ما عم تحاولي تعملي بشكل يومي بين عملك بامريكا وبين عملك بالاردن ايضا مع اللاجئين. شكرا لك تالا، واهلا وسهلا فيكي. واكيد لحتى تتابعوا هاللقاء مع تالا روسان او مع دكتور تالا روسان، فيكم تفوتوا على اليوتيوب، تعملوا سبسكرايب على اليوتيوب شانل لإلي غيدا مجذوب، وايضا فيكم تشوفوه على السوشيال ميديا لإلي. انا بودعكم وبشوفكم بلقاء جديد.